انا ما عملتش حاجه، انا مظلوم. انا مظلوم. بقول لحضرتك ان انا مظلوم. انا مظلوم. مش عارف، انا كل ما اطلع السكينه عشان خاطر ان انا اجيبها فرقتك دي مش عارف حاجه تمنعني اصلا. بقول لك انا مظلوم. وايه ده؟ تعالى بتطلع نور جامد كده في وشي يعني. البتاع دي بتطلع كمان نور، وحاسس ان حاجه ماسكاني وبتشع نور في عينيا، مش قادر افتح فيه. ايه ده؟ ايه دي؟ انا مش عايز منك حاجه، مش عايز منك حاجه. استنى طيب، استنى يا عم عزام. مش عايز منك حاجه. كنت عارف يا رب ان انت مش هتسيبني. كنت عارف يا ابو سفين ان انت هتيجي في جنبي.